السلام عليكم. بداية أنا راح أنزل لكم جدول الإعدامات اللي حصلت في الكويت. طبعا الإعدامات القديمة أنا حصلت الجدول وعشان تطلعون عليه وعلى التواريخ وكذا راح أحطها لكم في الانستغرام كالعادة. المهم قصة اليوم بدت القصة لما شاب كويتي عمره 26 سنة وزوجته غير كويتية وعنده 4 أطفال، قرر يوم من الأيام يترك الشقة اللي كان ساكن فيها. الشقة اللي كان ساكن فيها عبارة عن غرفة وصالة، وكانت بأسوأ حالة. الولد جدا مهمل وزوجته جدا مهملة. البيت كان شيء سيء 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 لأبعد درجة. طبعا المعلومات هذه قاعد أقول لكم إياها لأنها لها قصة. لما راح عند أمه بيت أمه قال لها يمه أنا بقعد عندك 2 3 لين أدبر نفسي أخذ شقة ثانية. سألت الأم أم الولد هذا سألت سؤال، قالت له وين بنتك الكبيرة؟ الولد هذا الرجال هذا عنده 4 أطفال، أكبرهم بنية عمرها 5 سنوات تقريبا. لما جاء عند أمه مع زوجته معاه 3 أطفال. وين بنتك الكبيرة؟ ارتبك. قال لها موجودة، مدخلينها المستشفى ومرقدينها، يعني انها مريضة. يعني الام استغربت، ليش ما بلغتني وليش كذا وليش يعني في احد يرقد بنته وتاركها؟ زين ليش الام ما تقعد عندها وعيالك تخليهم عندي؟ قال لا بعدين نطلعها وكذا. وهي تظاهر تعرف ولدها ما هو مضبوط. الحكي بدأ ينتشر. تعرفون سوالف الحريم ما يخلون شيء. الحريم وين البنية الرابعة؟ وين الأم والأبو وعيالهم 3 موجودين؟ البنت الكبيرة وين؟ شلون قاعدة بالمستشفى بروحها؟ طفلة. العادة معروف أن الأم تقعد وياها. مالكم بالطويلة بدأت المعلومة هذه تكون شكوك عند الناس. منك وصلت المعلومة حق المباحث في إنه بالموضوع، لأن في ناس من وراء هالولد وزوجته قاموا يسألون في المستشفى ما في طفلة، قعد فترة عند أمه. الصدمة بالموضوع يا جماعة، المباحث استدعوا الأبو هذا. طبعا من اللي بلغ ما حد يدري، لكن شخص أكيد يعرفه. يبا وين بنتك الكبيرة؟ والله هني اتورط الرجال، حس انه انكشف، كان يقول والله بنتي هي اللي ماتت. شنو؟ شلون هي اللي ماتت؟ قال ماتت. وين ماتت؟ الجثة وين؟ يا جماعة راح اعطيكم صدمات بالقصة. الرجال مو راضي يتكلم وين الجثة. قالوا انت وين كنت ساكن اول؟ مو راضي يتكلم. راحوا بيت امه ومسكوا زوجته. وين بنتك الكبيرة؟ ما ادري. شنو؟ وين الطفلة؟ وين راحت؟ والله ما ندري. وين كنتم ساكنين؟ والله ما اعرف. ايش فيهم هذول؟ هني عرفوا انه في شبهة. الرجال يقول ماتت وهذه تقول انا ما ادري. طلعوا بيانات شقتها اللي كان ساكن فيها، منطقة السالمية اللي احنا فيها الحين. المهم دخل ضابط المباحث وكسروا باب الشقة بعد ما اخذوا اذن النيابة. فتشوا بالشقة ولا فريزر. تعرفون قصة اللي قلت لكم اللبناني وزوجته السورية اللي ذبحوا فلبينية وحطوها بالفريزر؟ ذكرنا هالقصة. هذا نفس الطريقة. لقوا فريزر، افتحوا الفريزر ولا جثة لافينها بكيس وحاطينها داخل الفريزر. جثة بنتهم اللي عمرها 5 سنوات. الله أكبر. طبعا الجثة متجمدة، صار لها يعني مو أقل من 2 أسبوع وهي داخل الفريزر. على طول استدعوا الأدلة الجنائية ورفعوا الجثة وحالوها للتشريح. طبعا الأم والأبو محجوزين.
الأدلة الجنائية قالت لهم هذه البنت سبب وفاتها تعرضها للضرب، وتعرضها كذلك للحرق بمادة سائلة. بعدين اكتشفوا ان هذه البنت تعرضت للضرب بكيبل كهربائي اللي هو السلك الكهربائي تعرفونه، بالإضافة إلى ماء حار ساخن حرق جسمها بأماكن متفرقة. هنا مسكوا الأب حبيبي تكلم واخلص علينا. والله الأب والله أنا مالي شغل وأنا كذا. شو مسكوا الأم واعترفت على طول، خلاص الأمور واضحة. قالت يبا هذا زوجي دائما يطق عياله هو بعد ما على طول متعود انه يطقهم، والام ساكته. انا بجيكم على سالفه الام لما تسكت، لان اليوم عندي قصتين مطابقتين حق نفس الوقائع بالضبط. شيء ضيق الخلق. ما يخالف انا صدق اني بعض القصص تضيق الخلق، لكن يا جماعه اخذوا منها العبره. يعني خلونا نعيد القصص القديمة عشان ناخذ منها العبرة، أحسن ما نقعد كل يوم الصبح على قصة جديدة على مأساة جديدة. مالكم بالطويلة. قالت يبا هذا متعود يطق العيال الأطفال هذول، والأم ساكتة عادي عندها. ليش والله ليش طاق البنت؟ قالت والله كل ما شاف الأطفال يتشيطنون بالبيت، تعرفون هذه عادة الأطفال، يتعبث يلعب. هذا بعد ربك خلقها كذي طفل، هذا حلاوة الطفل انه شيطان اصلا. الطفل اللي قاعد بروحه وكذي اصلا يلوع الكبد، اذا ما كان شيطان والله ما تستمتع بطفولته. المهم هذا الابو كل ما قام واحد من الاطفال يتشيطن يلعب ولا يسوي شيء، يقوم ويلسبه بهالكيبل الكهرباء، ولا تكرمون بنعال، ولا يطقه بوكسات، ولا يطقه ما ادري. يوم من الأيام مسك البنت وطقها طق بهالكيبل الكهربائي، وكب عليها ماي حار، ماي الغلاية، تعرفون الغلاية مالت اللي يسوون فيها النسكافيه والشاي وكذا، ويكب على البنت. الله لا يسلم يدينك. مالكم بالطويلة. امسكوا الأب واجهوه بالاعترافات، اعترف بكل شيء، قال لي نعم لكن أنا كنت أضرب الأطفال بمعرفة أمهم. مسكوا الأم أنت شلون صدق ليش ساكتة؟ والله أنا ما أقدر عليه وكذا. مع التحقيق حسوا أن الموضوع ما هو هذول ما هم بشر، ما هو شيء طبيعي. اكتشفوا أن الأب متعاطي، وأن الأم كانت ساكتة عن الجريمة. مالكم بالطويلة. البنت من كثر الضرب والحرق فارقت الحياة، ماتت البنت. ايش سوى الأب؟ خلاها 5 أيام بالبيت، جثة متوفية حاطها بغرفة، بزاوية الغرفة اللي هم ساكنين فيها، لأن هم أصلا ما عندهم إلا صالة وغرفة. 5 أيام يا جماعة، تخيل هالبشر 5 أيام بنته معاه، هم ما عندهم إلا غرفة وصالة والجثة معاهم. الأم الظاهر شنو بدأت تقول له الجثة وما الجثة، يعني إنها متضايقة من وجود الجثة معاها بنفس الشقة. راح الحبيب واشترى فريزر وأكياس نايلون ولف الجثة وحطها داخل الفريزر. بعدين الزوجة زعلت مرة ثانية. توقعون على شنو؟ على بنتها؟ لا، زعلت انها ما تبي تعيش في شقة فيها جثة. يا الله يا قساوة القلب، يا الله. الرسول صلى الله عليه وسلم شاف حمامة قاعدة تحوم، هم ماشيين بالقافلة ويشوفها تحوم، وسبحان الله الرسول صلى الله عليه وسلم ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، يجي له الوحي ويقول له شنو القصة. فعرف قصة هالحمامة هذه اللي قاعد تفتر حوالينهم. ولا هذه الحمامة واحد من مرافقين اللي كانوا معاهم بالغافلة مر على العش اللي كان فيها الحمامة، واخذ البيض
بيض الحمامة، بيضها اللي كانت راكة عليه، يعني عيالها. هذه استخفت الحمامة. الرسول صلى الله عليه وسلم زعل، فطلب منه انه يروح يرجع البيض من مكانه وانه يبتعد، والرسول نهاه عن الفعل. فما بالك انت بطفله. ريات اثبتت ان الاب هذا متعاطي. تم حالته والزوجة الى المحكمة. اول درجة احكموا عليهم بالاعدام، لكن بعدين المحكمة الظاهر انظرت لظروف العائلة وهذا متعاطي مالكم بالطويلة. تم تبرئة الزوجة، لأن يعني الأقوال اللي بعدين طلعت في الاستئناف انها ما كان لها ذنب، وانها كانت مجبورة انها تسكت وخايفة منه ومن الحكي هذا. تم تبرئتها. والأب هذا قاسي القلب هذا الله لا يسلمه، اسجنوه 10 سنوات مع تنفيذ الحكم، ما تم إعدامه. في قصة مشابهة، يعني أبى أعطيكم عجائب هالدنيا. قصة مشابهة وحصلت العام في الجزائر. جزائري طبعه إنه عصبي دائما، وقام يوم من الأيام كل ما يبكي. عنده مولود توه ب 6 أشهر 7 أشهر ولد. كل ما بكى قام يطقه كفوف، كف على وجهه، كف على ظهره، كف. والأم ساكتة في البداية. يوم من الأيام الأم هذه راحت، الولد قام يبكي يبي حليب، راحت تسوي له الرضاعة. راحت جابت الرضاعة، وهي راجعة شافت الأب ماسك الطفل ومستلمه كفوف على وجهه وعلى ظهره. الأب دخل في نوبة عصبية، فحاولت الأم تنقذ ولدها. ايش سوى الأب؟ الولد قاعد يبكي طبعا، يضربه هذا وهذا يزيد البكي. قام وحطه تحت الماي البارد علشان تعرفون لما يشهق من البرد يسكت شوي، يبي يسكت. شوف شلون طريقة. وبعدين شاله وحطه بالثلاجة. قامت الأم ودخلت بنوبة نوبة هستيرية، وقامت تصارخ. أخذت الولد وطارت فيه المستشفى، والحمد لله إنه ما مات. في المستشفى قدروا إنه ينقذون حياة الولد. الولد ما مات الحمد لله. اليوم الثاني رجعت للبيت. قام الأب وش سوى من حقارته؟ قام وعطى الولد كفين 3 وسدد له لكمة قوية جدا على الرأس. قام الولد شنو؟ يغمى عليه ويصحى. مولود رضيع يغمى عليه ويصحى، يغمى عليه. قامت الأم وراحت للمستشفى مرة ثانية. قالوا له شو السالفة؟ أمس أنت جاي قالت إيه للحين على نفس الحال. قالت لا هذا في آثار ثانية. استغربوا منها يعني. طبعا كانت تحاول تداري القصة، ما تقول إن زوجي مجنون، إن حشاكم واطي، لا ما قالت. سووا له العلاج اللازم وقالوا له شوفي حالته ليه باكر، إذا للحين لازم نخضع للأشعة. قالت أوكي. رجعت فيه البيت. الولد يغمى عليه ويصحى. اليوم الثاني ساءت حالته، راحت فيه للمستشفى، ولا الولد فارق الحياة. ليش فارق الحياة؟ لما الله يكسر يدينا عطاه لكمات على راسه، حصل في نزيف داخلي في المخ. ما بين معاهم إلا اليوم الثاني توفى الرضيع. تم إلقاء القبض على الأم وعلى الزوج. الأم قالت يبا هذا زوجي تنتابه نوبات عصبية ويعتدي على الرضيع بالضرب. واجهوا بالاعترافات، اعترف على طول. لكن في أول جلسة الأم كانت مصممة على أقوالها، قامت وغيرت أقوالها. قالت والله الرضيع طاح من إيدي مرة من المرات. خلاص الظاهر أنها تصالحت مع الزوج وقالها فدوة نجيب مكانها 20 واحد، فقالت خلاص خلنا داري عن الزوج. قالت في أول درجة أنه والله الولد طاح من إيدي. المحكمة ما اقتنعت بالكلام. مستحيل الأم
في البداية تتهم الزوج، بعدين تراجع تقول والله طاح من ايدي. وحتى ان المستشفى قال لها الولد تعرض للضرب مرتين، شلون طاح من ايدك؟ ما يصير. طبعا المحكمة ما اقتنعت بكلام الام وضغطوا عليها، اعترفت بالحقيقة ان فعلا الاب هو اللي تسبب بضرب الولد وحدوث النزيف الداخلي في الرأس بسبة اللكمة اللي سددها للطفل. احكموا الاب 5 سنوات سجن وتبرئة الام من القصة. طبعا احكام دائما الاب لما يكون هو المتسبب في قتل الابن، صراحة بالنسبة لي انا يعني ما هي مرضية والله. يعني هذا يستاهل القتل والقصاص على طول صراحة. انا برجع لكم على نقطة يا جماعة، اقسم بالله السبب في هالقصة هي الزوجة. المفروض الزوجة ما تسكت ابدا عن هالاسلوب هذا. اي زوج عنيف يمد ايده على زوجته، يمد ايده على عياله بهالطريقة هذه، الزوجة اذا سكتت هي تتحمل المسؤولية الكاملة. ما في دولة بالعالم ما فيها قانون، ما فيها امن، ما فيها. اتركيه، الله لا يرده، اتركيه وروح اشتكي عليه. عندك اهل روح اشتكي اهلك، لا تردي له. يعني احسن ما يرتكب جريمة او تفقدين احد من ابنائك. لان فعلا في بعض الرجال ما يستحقون صراحة ان يكونون اباء بصراحة. وكذلك الزوجات اللي تسكت هذه كذلك ما تستحق ان تكون ام ولا انها تكون زوجة. لذلك لا تسكتين. حتى اذا كان العكس، اذا الزوجة نفسها عنيفة مع الاطفال، عنيفة لا تسكت لها انت يا الزوج، لا تسكت لها. اذا سكت راح تمادى وراح يعني تحصل جريمة بسبة سكوتك. هذه نهاية سالفتنا، ولا تنسون تضيفوني على قناتي الثانية الاحتياطية طبعا في حال مثل ما قلت لكم تم اغلاق القناة، لان انا عندي معلومات واصلت لي يعني الله يستر. وانتظروا الفيديو القادم ان شاء الله، وفمان الله، مع السلامة.